الصحيبات تواصلت معايا واحد المغربية كتسكن في قطر، مجوجه بهاله يا ابو هاله. قالت لي: يا بشرى، كيطلعوا لي فيديوهاتك في ال explore وشتك فحله وناضيه وموقده، بغيتك تجي تخدمي معايا حيت كيجيو عندي مساعدات وما كيبردوا لياش الجنون. قلت لي: انا عاودوا عليا عيشه مولات الواد، غنجي انايا تمايا غنبرد لك بوك الضربه. قلت لها: ساليش، ما بقاش فيا صحه. قلت ليها: ما تعرفيش تصردي لي واحد 100 مليون؟ معيطه ليا على تمارة، جيت لقطر نخلي الخارج اللي فيه بوك شي تربح هادشي، شتيني انا والنصيرانيات ندير على اللي بغيت، ما كيهضروا ما يتكلموا. نمشي انا تما نبقى نهز العتله ونبقى نحفر في الجراضي. قلت لها: شوفي، الله يكثر خيرك ويخلف عليك. قلت ليها: انايا راه باقي كنقلب على قاعدة جماهيريه، خاصني نطلع شي وحده لاباس عليها بحال كوين كارديشن نمشي نخدم معاها. نكذب عليك؟ انجلينا جوليت، جورجينا، هذوك ما يتهلاو فيا، هذوك نصرانيات. قلت ليها: الله يكثر خير. قلت لها: لا، قلت لها: انا هنايا بخير وعلى خير، فين غنمشي؟ بيني وبينك مشيت تمايا نلقى خوتي المغاربه، نقذوني خوتي المغاربه، كيديروا هذيك التكفل وكيوليو بحال اللي مقيدينك بحال الجروه، مسيرينك سيري اجي، فهمتي؟ ما تحركي لا كيديروا هذيك التكلف ولا ما عرفتش سميتو. اخوتي المغاربه، انا مزاوقه، راني في مختي. خلينا اختي، عندي ال oversize، عندي ال over bandeau، عندي حرية التعبير، حد ما يسان، حد ما يتكلم معايا، قال لك الخبز كارم. المهم شوفي، انايا كنحترم اي بلاصه، ولكن الدول العربية باش نخدم فيها مع شي وحده لا، نفضل اختي نمشي للخويريج. سيري جمعي مراودك، حرحري explore، مرحبا بك.